أزول مرة فلاون، أزول مرة فلاون ذا 4 غمر ندونيث. أزول مرحبا يسوان لكابيلا لندرا مينا الساكي تسعة روتين ذا جديد. عسلامة، مرحبا بكم يا هم يتفرجوا فيا اليوم الروتين تاع مينا القبايلية جديد. اكو تشوفوا ولات مينا للعادتها القديمة كما يقولوا. شوفوا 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 النار هذه يعني جات الله الله عجبتني. درنا الباربيكيو من خدمة باربيكيو ولا غير يجيني اشكيت وبعض الناس غير خاطي وتخدم غير اغرو. تفقد شيط بارن قردن ريغاس شيط الزيت شيط الملح وسلخصاغتيد قيط شيطاح وكذا غرم دارن قردن ريغاس الا شيط كان الملح دايمي ديفا كان ذا لا تواليم بصح ذا زيدان الشكيت دارن قردن. كما قلت لكم خديت دقيق درت له شوية زيت شوية الملح وجمعته بالماء وعجنته شوية برك، يعني حاجة خفيفة برك هكذا. عجبتني النار هذيك قلت علاه لا لا ما نطيبش اليوم الخبز على النار كيما بكري كيما يقولوا عادت من لعادتها القديمة هذه هي. وتمسني كل ما تخصي الا قص خدمة تفرفرتني باش تصوضا بيسكو زمير غا تصوضا كاينين بزاف لي هكا يبيض يعني يلها تولي ما اريج مازاليت وليت وليت اشكيت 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 يعني الحاجة اتخدمض يعني الحاجة كي عجبن اتخدمضت. كيني توسا تقارو اسا كتسبغ اغرم فيريج اثن خدماتيد خدماتيد ويفغي ديالها اتولي مثلا فسرغ تيشيرت القاعة اتقار يتكسغ اتين الله يبارك. فوالا اثنا دي تبواس تاويل راهو يطيب غير بالعقل. تبارك الله. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي. شوفوا الدقيق كما قلت لكم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي، ولا عجبكم ما تنسونيش باللايكات وال partage. ومن القبايليه كل مرة نجيب لكم حاجة جديدة نديرها، يعني روتينات تاعي اليومية. والحالة في الحالة كانت مليحة يعني ماشي سخانه بزاف. profit يت قعدنا تاني برا وكلينا برا voilà. نسيسنا غروم الزيت، كلينا الخبز هذا بالزيت وشلاضه، يعني حاجة خفيفة برك puisque درنا باربيكيو وهذا درتو من بعد تكمله للباربيكيو. وعندي زيت جديدة هنا راني ناكل بها الخبز، خبز الدار نقولوا له خبز الدار، وبالقبيليه نقولوا له اغروم انقارو. voilà اغروم انقارو نخدمي اسميس نتاع كان شيط الملح شيط الزيت دايا ماشي ام المدلوكه. نعم المسمن كما قلت لكم ماشي كما المسمن هذا غير خفيف هكذا، ما على باليش ولا كاين اللي يديروه. هذا يعني خبز تاع الزواليين. OK هذه هي. وبصح خبز يعني صحي. وكي كملت الخبز تاعي خديت عندي طوماطيش والبصل وبطاطا، شويتهم في واسمو في يعني قلت على هلاله يعني profiter كاين مازال النار شاعله. درت فلفل حار وطوماطيش، البصل والبطاطا، بطاطا صغيرة هذيك حطيتها في اسمو الداخل، يعني خرجت هايلة وبنينه، والله غير بنينه. هكا كندني profiter نقيم ثمديت مازال يجني ويخسيارة طفاض طوماطيش، ناخد شوية طوماطيش، فلفل، البصل، بطاطا ذا ريغت كيريجني، بطاطا نيتا مشطوح ريغت كيريجني، شوية تزيد خدمة تسمدغ تشطاح profiter اسمي سميقلا يريج. en plus سمضد سمضا كان الحال ثمديتني، ومن بعد نقيم نسحم دينا نسعدد ثمديت اشكيت. هكا فيديو ينو ان شاء الله كون يعجب كون يخدني ملي يعجبكم يتتسمى راس لايكات. وثلمت مرة في اللون عند تبغون تلم دير 4 غمر ندونيت سخابني ولا فيديو ياكي غاسيني ثلمت مرة في اللون ثمديت نتراجو بطاطا تسبود توجد كليك ثواليث. كل ما ديغلي الطلام كل ما تسبغ تقيمض اسميسي تسحموض تقيمض هي ريج يسد يعني بالحاجة يكرز طاس. كما قلت لكم احنا تحت الظلام وقعدنا نقعدنا واسمو ممطو درت بطاطا هذيك والفلفل والطوماطيش والبصل، شويتهم كاع هكذا باش درت شويت يعني بزاف باش نخبيهم يعني باش ناكلوهم غدا من داك، ويعني القعدة هايلة. هذا هو الروتين تاعي اليوم، ان شاء الله يعجبكم. اكون جالس الخير ذربح اثيم ليليث ثان مرثا مرة في اللون.